راديو 6 تونس، الراديو اللي يسمعك. جاوا الفنانين أحياء ذكرى الشهيد شكري بالعيد. بعد دخلت أنا لداري باش نرقد بناتي على روحي 9:30 9:45. جاوني أقاربي وقالوا لي راهو statue لوطا مكسر، statue اللي رجلوه العشية وحطوه وجاو الفنانين حطوه معناها كنصب تذكار للواقع والاغتيال شكري بالعيد. هبطت نلقاه مكسر، donc نلقاه مهشمة كلها. العساس يخدم في النهار ما يخدمش في الليل، donc في دارو على روحه. والله لاني عارفة ما نعرفش، هذايا c'est un message très fort الحق. شو نقول، عبد يخوف وهو حي ويخوف وهو ميت، مستخسرين فيه الورد حب الناس، مستخسرين فيه statue تذكار من الفنانين، تذكار من الحرية. ولا ما نعرف، ما نفهموش انا ce message الحق غريب علينا وعلى تونس وعلى الدنيا، ما نفهموش. كانوا شخص مشكلة، وكانوا مجموعة أشخاص مشكلة، كانوا فكر مشكلة أكثر وأكثر. C'est gravissime. عاوش شنو نقول، ما نفهموش انا message كيف هذا، معناها ميت حاطين له ورد حاطين له statue، شكون ينجم يتقلق من حاجة كيف هكا؟ ما نفهمش.